أياما معدودات. وقسم آخر يفرحون بقدوم شهر رمضان لأنه شهر تكثر فيه الأطعمة والمأكولات، فيستقبلون رمضان بكافة أنواع الأطعمة وربما وقعوا في الإسراف فصار همهم ماذا سيأكلون وكيف يتحصلون على المال لشراء هذه الوجبات. وكأن رمضان شهر أكلات ووجبات، فتكثر عندهم التخمة وتزيد السمنة ويضعف الكثير عن القيام، بل بعضهم لا يصلي صلاة العشاء من الشبع، وإن صلى مع الناس استعجل عليهم بالصلاة وآذاهم بالروائح الكريهة كالثوم والبصل، وربما استدان هذا الصنف المال لشراء ألوان من الأطعمة التي لا داعي لها، فيقعون في الإسراف وإن كان الأصل فيها الإباحة، لكن لا يجوز الإسراف. فترى كثيرا من الأطعمة في شهر رمضان تلقى في المزابل، والله عز وجل يقول: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ولقد كان كثير من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام لا يجدون ما يفطرون به فضلا عن العشاء وتنويع الأطعمة. والأصل أن شهر رمضان جعله الله موسما للعبادات والطاعات وتكفيرا للذنوب والسيئات، ولا شك أنه يحصل فيه الخير والبركات، لكن ما هو إلا بسبب تقوى الله والإقبال على الطاعات. رمضان يدنو يا سعادة